اخوان هنايا بالعيون اخوتي جنوب، يعني الحواله ديال هنايا كما ياك راه هذا سبب الغلاء كما كنقولوا حنايا هو الجفاف، وتقريبا كلشي عارف باللي راه في الاقاليم ديال يعني الداخل والى اخره، عروبيه الفوق تما كل البوادي نقصات الشتا وشحال من حاجة. donc على الكساب انه يشري العلف بزز منه، حيت ما كاين لا ربيع اللي غياكل لا والو. هادشي علاش المعيشه، يعني ماشي حتى المعيشة عفوا، انما الخيل عفوا، يعني الخرفان او الغنم بصفة عامة، هادشي علاش غاليه. يعني كان بنادم كان الكساب اللي كانت عنده 4000 كتولي عنده 2000. علاش؟ حيت راك عارفين اخويا الجفاف راه كيقضي، اش غتوكلهم؟ هادشي علاش يعني البنادم اللي كيسول على سبب الغلاء راه هو هذا الحقيقي. بنادم ما لقاش الربيع باش يوكل وكذا، كيشري، كيضطر انه يشري العلف، والعلف راه غالي باش تعرفوا، حيت الا ما وكلهمش راه يموتوا.